Bonjour Monsieur le professeur, merci beaucoup pour votre accueil. C'est la première fois que je visite l'université de Mansoura, mais notre équipe connaît bien l'université de Mansoura. Alors mon impression est que c'est un campus qui est très très vert. Il y a de très beaux espaces boisés, des espaces de jardin, et on sent qu'on est dans le delta et que vous avez vraiment profité au maximum de la bonne terre du delta, de l'eau du Nil, et que vous avez fait un très très beau campus. Donc là, j'ai une très très bonne impression de ce campus. Par ailleurs, nous avons rencontré les étudiants de la faculté de droit et nous avons été vraiment impressionnés par leur niveau de français et leur accueil très chaleureux et la très bonne ambiance qui existe entre les étudiants et leurs professeurs et le doyen. Donc vraiment, nous avons une très très bonne impression de cette visite à Mansoura. سعادة المستشار بيقول انه يعني هذه هي الزياره الاولى له للمنصوره، ولكن فريق العمل التابع له زار المنصوره من قبل وهو سعيد جدا بهذه الزياره، وقد قام بجوله في الجامعه وعجبه كثيرا ما بها من حدائق وهي غايه في الروعه وغايه الجمال. وقد قام بزياره كليه الحقوق وقام بمقابله الطلاب الدارسين للقانون باللغه الفرنسيه، واعجبه كثيرا مستوى الطلاب ومستوى الاساتذه العاملين بكليه الحقوق في برنامج اللغه الفرنسيه، وهو سعيد جدا بهذه الزياره وانطباعه انطباع جيد وايجابي عن الجامعه. Alors les relations sont anciennes entre l'Institut français et l'université de Mansoura, mais avec Dr Farah, avec Dr Cherif, nous souhaitons développer, je dirais, cette coopération. Et il semblerait que le domaine du droit soit porteur actuellement, compte tenu du niveau de français des étudiants et du fait de l'existence d'une section francophone de droit à Mansoura. Et donc nous souhaitons vraiment encourager les étudiants de cette section francophone et soutenir les efforts au maximum de toute l'équipe enseignante de la section francophone de droit de Mansoura. التعاون قائم بالفعل ما بين المعهد الفرنسي المركز الثقافي الفرنسي وجامعة المنصورة من خلال التعاون مع الأستاذة الدكتورة فرحة الشناوي في المجال الطبي، ومن خلال التعاون مع الأستاذ الدكتور شريف في كلية الحقوق. وسعادته يأمل أن تعمق الدراسات المتعلقة بالقانون وبالدراسات الطبية من خلال هذا الفرع القائم الخاص بالدراسات الفرنكوفونية في المجال الطبي والقانوني. احنا طبعا تشرفنا النهارده بزياره مسيو انطوان، ده الملحق الثقافي لشؤون التعاون بين الجامعات الفرنسي، والحقيقه اتشرفت بزيارته بوجود الاستاذه سالي والاستاذه جولي المعاون له وسياده النائب الاستاذه الدكتوره فرحه الشناوي. والحقيقه عملنا اجتماع مع الطلاب اللي هم الاربع فرق في شعبه اللغه الفرنسيه، وكان اجتماعا تفاعليا ما بين الحضور والمنصه. والحقيقه حضر بعض اعضاء هيئه التدريس والمدرسين المساعدين وقدموا منح للطلاب بحيث يقدروا يقدموا فيها خلال الشهرين القادمين على الموقع الانترنت، وتكوين ملف للطالب بحيث ان يقدر من خلاله يختار جامعه او اكثر للتسجيل فيها في الخارج، ويقدر يدخل على الماستر دول اللي هو بيكون سابق على الدكتوراه. والحقيقه بيقدموا تمويل بيشمل يعني مبلغ مالي بياخده كل شهر وتامين صحي، والتسجيل بيكون ايضا بدون مقابل، وفي رعايه طبيه بيتم للطالب يعني. والحقيقه دي فرصه للطلاب شعبة اللغه الفرنسيه ان هم يستفادوا منها. وايضا في بروتوكول تعاون ان شاء الله يتم عقده من خلال ما بيننا وما بينهم، ما بيننا وبين فرنسا، ويختار جامعه فرنسيه ان شاء الله نبرم هذا التعاقد او هذا التعاون ما بيننا وبين جامعه فرنسيه من خلال التبادل ما بين الاساتذه والطلاب، وعمل نظام الكوتوتال اللي هو الدكتوراه المشتركه يمكن الطالب ان هو يسجل الدكتوراه في مصر وفي فرنسا، وبالتالي يكون المشرف مشترك، مشرف من الجامعه المصريه من جامعه كليه حقوق من عندنا، ومشرف من كليه حقوق في جامعه فرنسيه، وبالتالي يستطيع من خلاله يمنح درجه دبلوم مشتركه. الحقيقه زياره الوفد الفرنسي النهارده كانت مثمره جدا، ومش مثمره يعني بالكلام ولكن بالافعال. في مبادرات كتيره اتخذت النهارده متعلقه بكليه الحقوق، وفي
فيما يعني العلاقات بين جامعة المنصورة وفرنسا فهي ممتدة من وقت طويل، يمكن من الثمانينات، وبتشمل أوجه كتيرة جدا، أهمها الجانب الطبي. ففي تعاون ممتد، وفي اتفاقية تعاون بين جامعة المنصورة وجامعة باريس 7 دوني ديدرو موقعة وسارية وفي كل المجالات، ويقدر كل كليات الجامعة تستفيد منها. في أيضا تعاون في مجال المشروعات بين مصر وفرنسا، فبفضل التعاون المصري الفرنسي في المجال الطبي قدرنا أننا ننشئ أول بنك للخلايا الجذعية من الحبل السري، بنك عام في مصر كلها، وإن شاء الله الافتتاح هيكون في أبريل القادم. والبنك ده صورة حية للتعاون المصري الفرنسي، لأنه كل الباحثين الشباب تدربوا في فرنسا، سواء في مستشفى سان لوي أو في مستشفى في شرق فرنسا بيزونسون، والتعاون قائم ومستمر في هذا المجال. Alors il y a possibilité donc pour les étudiants qui entrent en deuxième année de master, donc la 5e année d'études, le magistère, de partir étudier en France avec une bourse, un programme de bourse de l'Institut français d'Égypte qui est appelé le programme Tartawi, qui permet donc de financer des étudiants pendant une année d'études qu'ils effectuent en France dans l'université de leur choix. أستاذة بتؤكد أنه الطلاب الدارسين في الدراسات العليا في السنة الثانية للماجستير يستطيعون الحصول على سنة للدراسة في فرنسا مدعومة من المركز الثقافي الفرنسي. يبقى السنة الثانية للماجستير، deuxième année de magistère, n'est-ce pas? Oui. Et alors, et c'est comme boursier de la part du gouvernement français. Oui, tout à fait. Oui, كمنحة يستطيعوا ان هم في خلال السنة الثانية للماجستير يحصلوا على منحة من المركز الثقافي الفرنسي للدراسة في فرنسا لمدة عام. pour un an, n'est-ce pas? Oui, tout à fait. oui, الدراسة في هذه المنحة لمدة عام دراسي مدفوع من قبل الجانب الفرنسي. بالنسبة للمنح، هي في خطوة بتسبق التسجيل للمنح أو طلب المنحة، إنه الطالب يسجل في جامعة من جامعات فرنسا عشان يبقى معاه شهادة مسجل بيها الطالب هناك، وبناء عليه هو بيسجل للمنحة. ابتداء من 15 نوفمبر السنة دي مصر أصبحت واحدة من 36 دولة بتتبع نفس نظام التسجيل المتاح من قبل الحكومة الفرنسية، وزارة التعليم العالي الفرنسية ووزارة الخارجية الفرنسية، بناء على إنه الطالب بينشئ أكاونت خاص بيه على السايت ده. بناء عليه بتم مراجعة الملف بتاعه من قبل الحكومة الفرنسية والجامعات الفرنسية والمعهد الفرنسي اللي هو المركز الثقافي الفرنسي، وكمان القنصلية الممثلة علشان الحصول على الفيزا من خلال أكاونت واحد. وده بيعفي الطالب من إن هو يعمل ملف تسجيل ورقي اللي النظام القديم اللي كنا بنتبعه قبل كده، وبيساعد الطالب كمان إن هو يسجل في كذا جامعة وفي كذا ماستر من خلال أكاونت واحد باسم الطالب. مباحثات ومناقشات دارت بين وفد السفارة الفرنسية ورئيس جامعة المنصورة للاتفاق على الإطار العام للتعاون والمنح التي تقدمها الحكومة الفرنسية لطلاب الجامعات المصرية. من داخل جامعة المنصورة، إسراء العقاد، MUC.